بغيتو ديروا personal brand ولكن مازال ما عارفينش منين تبداو؟ خاصكم تبداو بخطوات محدده. اول حاجه، define your niche. شنو هي ال niche ديالك؟ واش كتعلق بالتعليم، بال fashion، بال marketing، بال sales، الرياضه، او لا حاجة اخرى؟ من بعد غادي تقسمها الخمسة ديال sub niches، وبطبيعة الحال اي content غادي ديرو غيدخل في وحده فيهم. ثاني حاجه، define your target audience. شكون هما؟ اش كيديروا؟ فاش خدامين؟ شحال عندهم في العمر؟ فين ساكنين؟ هادشي علاش قبل ما تبداو تخدموا على ال planning ديال your content، خاصكم اول حاجة تبداو بها هي ال branding. كيفاش بغيتي الناس يشوفوك؟ شنو بغيتي؟ اينا colors؟ اينا fonts؟ باش تقدر دير استراتيجية واضحه. define your goal. علاش بغيتو تكونوا موجودين في ال social media؟ وشنو بغيتي بالضبط؟ واش بغيتي clients ولا بغيتي ال awareness ولا شي حاجة اخرى؟ تاكدوا انكم دايرين follow باش تعرفوا اكثر على ال personal branding.